السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده هحلل عرض فرايدي نايت سماك داون. عرض النهارده كان واخد طابع وهو تحية للقوات الأمريكية. طبعا كالعادة WWE بتحاول تعمل كل فترة إن هي تعمل عرض مخصص للقوات بتوع ال WWE، القوات بتوع أمريكا يعني. فعمالين افتتحوا العرض بفريق مشهور في أمريكا، وغنوا أغنية God Bless أمريكا، طبعا أغنية وطنية أمريكية. ورحنا بعد كده لبداية العرض الفعلي، وهي مباراة بين سانتوس اسكوبار ودراجون لي في الجولة الأولى من البطولة اللي معمولة للقب بتاع الولايات المتحدة، لتحديد المركز الأول أو المصنف الأول اللي هيلعب على المباراة على لقب الولايات المتحدة. فالمباراة الأولى كانت بين دراجون لي وسانتوس اسكوبار، وكانت مباراة كويسة. بس قبل ما يبدأوا المباراة لاحظنا دخول دومينيك ميستيريو، فوقف طبعا مع سانتوس اسكوبار. الاتنين هيلز مع بعض يعني. فوقف مع سانتوس اسكوبار، وفي الاخر سانتوس اسكوبار هو اللي فاز بالمباراه بعد مباراه كويسه مع دراجون دي. بعد ما كسب سانتوس اسكوبار كده اتاهل للجوله الثانيه، وهيلاعب اللي هيفوز من بوبي لاشلي وكارين كروس اللي هيلعبوا في الليله برضه. بعد ما كسب طلع دومينيك ميستيريو للحلبة، ودراجون لي واقع على الحلبة ومسك الحزام كده بإيده يعني بيغيظه. فتقريبا في عداوة بين دراجون لي ودومينيك ميستيريو. نروح بعد كده خلف الكواليس لراندي أورتن، وهو واقف طبعا رايح لي نيك ألدس بيديله الغرامة. زي ما توقعنا ان هيحصل غرامة لراندي أورتن عشان هو عمل RKO لنيك ألدس العرض اللي فات. فاداله الغرامة وقال له انت حاططني في مباراة النهاردة مع ال اي نايت ضد جيمي اوسو وسولو سيكوا، وانا اصلا معرفش مين اللي معايا ده، مين ال اي نايت ده، انا مكنتش اعرفه الا الاسبوع اللي فات بس. فنيك ألدوس قال له هو ساعدك الاسبوع اللي فات، فانا حبيت ان انت تلعب معايا المباراة دي. فراندي اورتن قال له انا ما كنتش محتاج مساعدة حد. فنيك ألدس قال له الحاجة الوحيدة اللي انت عايز تعرفها عنه هو ان هو ما بيقبلش البلاد لاين زيك، فبالتالي انا عايز اشوف المباراة دي بينكم. فنيك ألدس بيبص في الغرامة اللي راندي جايبها له، لقى ان مكتوب 100,000. قال له انا ما غرمتكش 100,000 دولار، انا كاتب لك بس 50,000 دولار غرامة. قال له لا، ما ال 100,000 ديت ايه عشان في المرة الجاية يعني. بيلمح انه هيعمل له RKO تاني. بعد كده رحنا الحلبة لكودي رودز اللي طلع وشكر القوات الأمريكية أو الجيش الأمريكي. كان يعني الحوار بتاعه كله عبارة عن شكر للقوات الأمريكية، وجاب عرض فيديوهات من الموضوع ده. وبرضه بعدها مونتس فورد طلع وبرضه شكر الجيش الأمريكي لأن هو كان واحد منهم في يوم من الأيام. يعني زي ما قلت هو العرض كله بيتمحور حوالين الجيش الامريكي والشكر ليه يعني. بعد كده رحنا للمباراه الثانيه في البطوله اللي مقامه علشان تحدد المصنف الاول بتاع بطل الولايات المتحده. والمباراه دي كانت بين بوبي لاشلي وكارين كروس. كانت مباراه كويسه، لكن فاز في الاخر بوبي لاشلي بسبير، وانهى بكارين كروس علشان يتاهل لملاقاة سانتوس اسكوبار. بعد كده رحنا خلف الكواليس للقاء ما بين دامج كنترول وبيلي. بيلي قالت لهم طبعا انا اسفه على اللي عملته الاسبوع اللي فات، ان انا دخلت في المباراه، وزي ما انتوا كنتوا شايلين ان انا ادخل، بس انا دخلت عشان اساعد في الفوز. وقالت لاسكا ان انت هتلعبي النهارده تشارلت فلير، فلو محتاجه اي مساعده انا موجوده. فدامج كنترول قالوا لها احنا مش محتاجين مساعده منك، خليكي انت هنا خلف الكواليس ما تخرجيش، احنا هنكون جنب اسكا لو احتاجت مساعده. بعد كده نروح لسي ام بانك يدخل الحلبه علشان يقول برومو من احسن البرومات بصراحه السنه دي اللي سمعتها. ما سابش حد بصراحه، يعني جاب سيرة الكل. دخل طبعا في الاول قال ان انا بشكر الشخص اللي رحب بيا وهو كودي رودز طبعا. وقال ان كودي رودز عنده جملته الشهيره بيقول ان انتوا عايزين تتكلموا عن ايه، انا هديكوا اكتر من كده واقول لكم انتوا عايزين تتكلموا عن مين. فطبعا بدأ يقول كذا اسم. قال مثلا كيفن اوينز، ان انا الشخص دوت كويس، هو بحس ان هو زيي، بس ما ينفعش ان انا اتعاون معاه لان الشخص ده بيضرب اي حد قدامه في لحظه يعني.
اتكلم برضو عن راندي اورتن، وقال برضو دوت شخص انا ما اقدرش نثق فيه، لان هو بيجيله ساعات يعني كلام في دماغه، وساعات بيقلب على اي حد يعني، وفي الاخر يعني هم مسمينه افعى في الاخر. اتكلم برضو على رومان رينز، وقال رومان ان انت معاك بول هيمن، وهو انت بتسميه الوايز مان بتاعك. ما تنساش ان بول هيمن ده كان اول شخص يبقى مسؤول معاه هو سي ام بانك. فسي ام بانك قال ان انا اول واحد اتخذت بول هيمن كوايز مان. وبرضه اتكلم عن سيس رولينز، وقال انا مش عايز اتكلم كتير عن سيس رولينز، لاني هو اصلا الراجل ده مش هو صاحب الكلمة في بيته. فلاني اصلا باكي لينش اسمها زمان اللقب بتاعها، فقال ان ده مش الراجل في بيته يعني. بيلقح طبعا على سيس رولينز. وكان برومو بصراحة ممتاز جدا من سي ام بانك يعني. اتكلم عن كل اللي نفسكوا فيه. اتكلم برضو عن جيمي اوسو، وقال ان انا ممكن استنى هنا في سماك داون والعبه، بس الشخص ده عنده كذا ولاد اعمام كتير، فممكن يجيب لي ناس كتير من الساهونز. واتكلم برضو عن جاي اوسو، وقال بديله التحية. يعني جاب سيرة الكل. وقال ان انا هحدد في عرض الرو الجاي هل انا هكون في عرض رو ولا سماك داون، يعني هيمضي في رو ولا سماك داون. وقال برضو ان شون مايكلز كلمه وقال له ان انت ممكن تمضي مع ان اكس تي. فالقرار النهائي من سي ام بانك هيكون في عرض الرو الجاي، ويحدد موقفه اذا كان هيلعب في انهي عرض. فالبرومو بتاع سي ام بانك بصراحة كان هو يعني يعتبر افضل شيء في العرض بالنسبة لي. بس المهم نروح بعد كده لمباراة بين شارلوت فلير واسكا. اسكا طبعا دخلت مع دامج كنترول من غير بايلي، زي ما قالوا لها تقعد خلف الكواليس. لكن اتفاجئنا ان ميتشن او ميا يم دخلت هي وزلينا فيجا وبيانكا بالير وتشودزي. بدأوا ان هم يضربوا في دامج كنترول علشان يخرجوهم بره وما يخليهمش يساعدوا اسكا. فبالتالي اسكا بقت لوحدها في المباراة، ولعبوا المباراة اسكا وتشارلوت فلير، وكانت مباراة كويسة، وتشارلوت عملت اداء كويس جدا بصراحة. لكن شفنا في نهاية المباراة ان بايلي برضو اتدخلت في المباراة، وساعدت اسكا ان هي تتخلص من حركة التسليم او الاخضاع، وبرضو ساعدت اسكا ان هي تفوز في المباراة. فحتى في الاخر قالت بايلي ان انا صح، انا اللي عملته ده هو الصح، وانا اللي خليتها تكسب. فهنشوف ايه اللي هيحصل في الايام القادمه بين دامج كنترول وبيلي، لان هي برضو ما زالت ما بتسمعش كلامهم، وهم عازلينها عن الفريق خالص. فشايف ان في حد منهم هيقلب على التاني. وان كنت اتخيل ان دامج كنترول هم اللي هيقلبوا على بيلي، لان بيلي بقى لها فتره ما مش بيبي فيس، فاحتمال نكون نشوفها بيبي فيس قريب. رحنا خلف الكواليس لسي ام بانك بياخد العقد بتاع سماك داون من نيك ألدس، وقال له فكر في الموضوع. بعد كده جاله كودي رودز وقال لسي ام بانك انت اتكلمت من شوية وقلت ان انت عايز تكمل القصة بتاعتك، وعايز ان انت هتدخل رويال رامبل، وعايز تتصدر راس المنيا. فمعنى ان انت هتفوز برويال رامبل يعني معناها انه هيواجه كودي رودز في الرامبل. لكن قال له اهلا بيك في البيت بتاعك القديم يعني اللي هو الدبليو دبليو اي. فرحب بيه كودي رودز وسلم على سين بانك. ورحنا برضو لراندي اورتن هو بيسخن لي المباراة بتاعته النهاردة علشان يدخل ال اي نايت. وراندي اورتن يقول له انت جاهز في ال اي نايت؟ قال له اه. ويدخل عليهم سي ام بانك ويبص عليهم بصة كده ويمشي. واعلنوا ان رومان رينز هيرجع او هيعود في عرض سماك داون القادم. وبرضو عرض سماك داون القادم هيكون في مباراة بين كيفن اونز واوستن سيري في الجولة الأولى برضو من البطولة بتاع الولايات المتحدة. وبرضو في مباراة تانية بين جريسون هولر ونجم من NXT، بس مش محددين مين هو. بعد كده رحنا للمين ايفنت، المباراة بين راندي اورتن و ال اي نايت ضد جيمي اوسو وسولو سيكوا. ولعبوا مباراة رائعة بصراحة، كانت مباراة ممتازة. شفنا في نهاية المباراة ال اي نايت حاول ان هو يعمل الفينش بتاعه، لكن راندي اورتن شد جيمي اوسو منه وعمل عليه ار كي او وثبت، وفازوا بالمباراة راندي وال اي نايت. وانتهى العرض على كده. عرض زي ما قلت يعني بيتمحور كله حوالين الشكر للجيش الامريكي. طبعا الدبليو دبليو اي بتعمل كده كل فترة.
فما كانش فيه احداث كتيره، فعرض حسه انه عرض خفيف صغير، حسيت انه هو صغير ما فيهوش احداث كتير. يمكن افضل ما فيه هو البرومو بتاع سي ام بانك والمباراه طبعا بتاع المين ايفنت. فعلشان البرومو فهقيم عرض سماك داون ب6/10. قولوا لي آرائكم في التعليقات وتوقعاتكم للعروض القادمة، واشترك في القناة لو مش مشترك، وما تنساش تعمل لايك للفيديو. وبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهاردة. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.